تاكسي. صديق كذب، عبري انتحار انت. ها خالي، لا مو انتحاري، بس انتوا اهل التاكسيات مرة كل ما يشوفون عبري تكسرون عليه، المرة انا كسرت عليكم. هسه عيني، انت وين توصل؟ ثلاجه. خالي، وين ذاك الجسر؟ شوية مسافة مو نزلني، بس ها على شرط مو اصعد وياك شوية وتطفوا لي التبريد وبنزين والسوالف مالتكم. اصعد، امري لله. خالي، انا شفتك مشغل اغنيه، الصوت مالتها يخبل، دعلي علي. هاي شنو خالي، ايش بيها؟ لا حبيبي، هو عطلان، عوفه عوفه. يقول لك خالي، هاي وين مسوي كشنات؟ ولا كنا ما قاعد بسياره. خرب، هاي صار. حبيبي، لا ما صار شيء، بس الكشن شوي انكسر. خلاص، شنو هاي تبريدها ما شاء الله، بس هاي شلعت، عادي. هي بقت على هاي؟ عادي عادي، ما صار شيء. لك هاي شنو هاي؟ لك هاي قام المحرك. خالي، قام المحرك، عادي؟